تخيل تكون ماشي في شوارع باريس، لندن، نيويورك، وفجأة تلاقي قدامك مسلة مصرية ضخمة. أكتر مكان فيه مسلات مصرية مش في مصر لكن في روما. ليه الأباطرة الرومان خدوا مننا المسلات؟ 8 منهم في إيطاليا لوحديها، أكبرهم مسلة لاتيرانس اللي جاي من معبد الكرنك. الأباطرة الرومان لما احتلوا مصر قرروا ياخدوها معاهم كرمز للقوة والانتصار. والعجيبة إن مش بس روما اللي فيها مسلات، في باريس ميدان الكونكورد فيه مسلة معبد الأقصر اللي أهداها محمد علي لفرنسا سنة 1833. لندن خدت 4 منهم مسلة الملك تحتمس الثالث اللي حطتها على ضفاف نهر التايمز سنة 1878 بعد ما السفينة غرقت بيها وأنقذوها. ونيويورك عندها مسلة الملك تحتمس الثالث في سنترال بارك. في اسطنبول مسلة تحتمس الثالث اتنقلت بأمر من الإمبراطور الروماني سيودوسيوس الأول سنة 390 ميلادية. الغريبة إن عدد المسلات المصرية خارج مصر بقى أكتر من اللي موجودة جوه البلد. اشترك معانا في القناة ولايك الحلقة وشير لأصحابك عشان تساعدنا نوصل له.